أحمد الرحمن ذا الفضل علي، أحمد الرحمن ذا الفضل علي، ربنا المعبود ذو العرش العلي، وصلاة الله مع تسليمه على الذي جاء بشرع مكمل. ذا سلام الله مني لكم، وتحايانا تؤدى للعلي. أنا ما قمت هنا مبتدرا ساحة النظم، فلست بالملي. أنا ما قمت هنا مبتدرا ساحة النظم، فلست بالملي. أنا ما قمت هنا مفصلا لأمور خفيت كي تنجلي. إنما قمت هنا مرحبا بكم في حفلنا والفخر لي. واقف بالمجد ربان أبي، فأنا منصور والابن علي. أسأل الرحمن أن يجمعنا في جنان الخلد مع كل ولي. سعادة الشيخ عبد العزيز العريفي المالك لقناة بداية الفضائية، ضيوفنا الكرام، مشاهدينا الكرام، سلام من الله عليكم. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية نرفع لتميزها راية، وأضحت في الخير آية، نجومها في سماء الإعلام لامعة، وأنوار شبابها في الناس ساطعة، نديمة للهدى والمكرمات، وقصة تحلو بها الذكريات، تحدق أمام شاشتها العيون، وتقف بين الإبداع والجنون. وهنا حق لي أن أقول أن بداية منارة للعقول، ترسم على شفاتنا البسمة، وفي حبها لا نقبل القسمة، تعجز عن وصفها الحروف، وتصفق لها الكفوف. بداية كان وما زال وسيظل لها بإذن الله مع التطور ميعاد، فهي شامة في جبينه سارعت بخطى ثابتة نحو القمة، فتربعت على عرش المليار، وصارت منطلقا للكبار، وتحظى بالإكبار. تواصل فعال واهتمام بالأجيال، نقلة في الإعلام ترفرف لها الأعلام. وبالمختصر فقد قيل لكل بداية نهاية، ولكن الإبداع في بداية لا يعرف النهاية أبدا. سعادة الشيخ عبد العزيز العريفي، رفيق الجود وخليله، زميل الكرم ونزيله، بسام وضاء لا تغريه الأضواء. تحية يا جماعة. غمائم كرمه تفيض، ومآثر جوده تستفيض، يرى تحمل المغارم أكبر المغانم، يعمل بصمت ودأب وسمت. مخلوق من طينة كريمة، مجبولة على أحسن شيمة، منحوت على باب بيته، فراشي فراش الضيف، والبيت بيته، ولم يلهني عنه غزال مقنع. حياتك ولد كاملا، ومنه مهد الانطلاقة للنجومية، قضينا بين جدرانه أمتع اللحظات، ضحكنا بكينا أفدنا استفدنا، اللحظات كانت فيه كثيرة وقليلة، واليوم المنعطف الأخير نحو الرحيل، لتبقى الأوقات التي قضيناها سويا ذكرا منحوتة تقف على أطلالها، ونحن
في شوق للقاء مرة أخرى. نجم حياتك توأم الروح، فهيا لك قلبي والمحيا، نحن بالدين سمونا فوق هامات الثريا، فأي لسان لكم يذكر وأي ثناء بكم يجدر، وأنتم صنعتم بأعناقنا قلائد در بها نفخر، سنبقى أسارى لحسن صنيعكم طوال الحياة له نذكر، شباب يسير بعزم فتي لأجل البلاد هم يعمر، يتوق إلى العز في لهفة ويمضي بفخر ويستبصر، فمهما تباعدت العيون ستبقى محبتنا أكبر.